أهلا بيكم في دراما كاست. نحلل الدراما ونحكي الكواليس. لو أي حد فاكر إنه شاف كل حاجة خلاص في الدراما التركية، لا يستنى شوية، لأن موسم 2025 ده شكله قالب الموازين بجد، قصص وأفكار جديدة خالص. فعلا أنا معاكي جدا في دي. الموسم ده فيه تنوع ملحوظ قوي، بنشوف كل حاجة من الأكشن والتشويق للمسلسلات التاريخية الضخمة، وكمان الدراما الإنسانية اللي بتدخل في تفاصيل معقدة قوي. مظبوط. فالنهاردة هنبص كده على أبرز 10 أعمال اللي هي عاملة ضجة دلوقتي، ونحاول نفهم سر تميز كل واحد فيهم. تمام قوي. يلا بينا نستكشف الخريطة الدرامية دي ونشوف إيه أكتر الأعمال اللي تستاهل وقتنا. هنبدأ بالعد التنازلي، وفي المركز العاشر معانا مسلسل المشردون، قصة 6 اخوات حياتهم بتتشقلب فجأة. المسلسل ده اللي بيميزه فعلا هو فكرة الصدمة الحضارية دي. تخيلي 6 اخوات كانوا عايشين في الغابة لوحدهم، وفجأة بيلاقوا نفسهم في قلب اسطنبول بعد مأساة وفاة أهلهم. يا خبر، صعب قوي. طبعا بنشوف صراعهم عشان يتأقلموا مع عالم جديد وغريب عليهم تماما. وفي كمان خط درامي تاني مهم، اللي هو قصة الأخت الكبيرة عزيزة والجواز الإجباري اللي بتضطر تدخله عشان تحمي إخواتها الصغيرين. ومن صدمة الغابة للمدينة نروح بقى لمنطقة تانية خالص ممكن تكون شائكة قوي، في المركز التاسع مسلسل الحسد. أعتقد الاسم لوحده كفاية يوضح. بالظبط. المسلسل ده بيفتح ملف الغيرة بين الإخوات بشكل مباشر جدا، خصوصا معاناة شخصية صنيحة دي بسبب إحساسها إن أمها بتفضل أخوها خالد عليها طول الوقت. دي منطقة خطيرة فعلا. جدا. واللافت هنا إن المسلسل بيخلينا نسأل نفسنا، هل ممكن نتعاطف مع شخصية زي دي؟ رغم تصرفاتها المؤذية أحيانا، هل بنفهم دوافعها حتى لو مش بنوافق على أفعالها؟ دي نقطة عاملة جدل بين اللي بيتفرجوا. ولو هنتكلم عن الطموح بقى والصراعات الكبيرة، يبقى لازم نذكر العمل التاريخي اللي معانا في المركز الثامن، محمد الفاتح. ده مش مجرد مسلسل تاريخي والسلام، لا، التركيز هنا بشكل كبير على رحلة السلطان محمد الثاني وهو شاب، طموحه وإصراره إنه يفتح القسطنطينية رغم كل التحديات. اللي كانت تحديات ضخمة فعلا. طبعا، سواء من جوه الدولة نفسها زي الصدر الأعظم والإنكشارية، أو من الأعداء الخارجيين. وبنشوف بقى تطور شخصيته ونضجه لحد ما بيوصل للهدف الكبير ده اللي غير شكل التاريخ. ننتقل لمسلسل قصته تبدو مختلفة شوية، فيها أمل وتغيير، في المركز السابع أطفال الجنة. إيه حكايته ده؟ ده قصته بتدور حوالين واحد اسمه اسكندر، شاب ظروف طفولته كانت صعبة ودخل السجن، وبعدين طلع لقى نفسه في طريق الجريمة. يا ساتر. لكن القدر بياخده لقرية تانية خالص، وهناك أهلها بيفتكروه شخص تاني تماما، واحد صالح اسمه كمال. المسلسل هنا بيستكشف فكرة الفرصة التانية، البحث عن الحب والاحتواء اللي اسكندر ده افتقدهم طول حياته، وإمكانية إن الواحد يتغير بجد. الله، شكلها قصة إنسانية قوي. نروح بقى لمنطقة طبية شوية بدراما مختلفة، في المركز السادس مع مسلسل الخفقان. أيوة، ده فيه طرح جريء شوية لقضية التبرع بالأعضاء. البطلة اسمها أصلي، عندها مشكلة في القلب، فبيتنقلها قلب واحدة اسمها مليكة ماتت في حادثة. تمام. الغريب بقى إنه أصل دي بتبدأ تحس بمشاعر وتعيش أحاسيس مش بتاعتها، كأنها مرتبطة بمليكة صاحبة القلب الأصلي. ده بيفتح الباب بقى لتساؤلات فلسفية وإنسانية عميقة جدا. هل المشاعر مرتبطة بالقلب ولا بالروح؟ فعلا مثير للتفكير. نوصل بقى لاسم معروف ومكمل معانا بقوة للموسم السادس، في المركز الخامس المنظمة. المنظمة طبعا معروف بجرعة الأكشن العالية والقصص الوطنية بتاعته. الموسم الجديد ده كمان اللي بيميزه إنه دخل على خط القضية الفلسطينية ومعاناة أطفال غزة. دي إضافة مهمة جدا. ده بجانب قصته الأساسية عن فريق المخابرات وتضحياتهم في مواجهة الجماعات الإرهابية. المسلسل لسه محافظ على نفس مستوى التشويق والإثارة اللي الجمهور اتعود عليه. المسلسل اللي بعده في المركز الرابع بيجمع بين عالمين مختلفين، التقليدي والحديث، اللي هو الخليفة. مظبوط. دي قصة فعلا بتعكس صراع الأجيال والقيم. البطل صراحات اللي اتجوز بنت عمه يلدز زمان عشان يحل طار قديم بين عيلتين، لكنه في نفس الوقت بيحب ويتجوز واحدة تانية اسمها ملك في اسطنبول. صراع صعب قوي. طبعا المسلسل بيركز على الصراع الداخلي للبطل ده
بين التزاماته التقليدية ومسؤولياته وبين مشاعره الحقيقية، والمواجهة بقى بين الماضي والحاضر، وطبعا بين الزوجتين. وقبل ما نوصل للتوب 2 عندنا في المركز الثالث مسلسل ولي العهد. هنا صراع من نوع مختلف على السلطة والنفوذ بقى. بالظبط. هنا الدراما بتلف حوالين ذو الفقار، رجل أعمال كبير وتقيل بيدور على خليفة ليه في شغله، بس مش عايز ابنه ظفر عشان شايفه مش مناسب بسبب مشاكله النفسية. الابن مش هو الوريث يعني. لا، فبيلاقي ضلته في شاب تاني طموح اسمه تيمور. المسلسل بيدخلنا بقى كواليس عالم البيزنس والسلطة والطموح اللي ممكن يوصل للخيانة والصراعات حتى جوه العيلة الواحدة. قربنا خلاص. المركز الثاني لمسلسل عامل ضجة مش طبيعية بموسمه الثاني، المدينة البعيدة. إيه سر الجاذبية الرهيبة دي؟ بصراحة الخلطة هنا قوية جدا. دكتورة اسمها عالية بترجع لبلد جوزها المتوفي عشان تدفنه، فجأة تكتشف إنها دخلت عالم تاني خالص، ليه علاقة بالعشائر والمافيا أو حاجات كده. عالم معقد يعني. جدا. وبتلاقي نفسها مجبرة تتجوز أخو جوزها جيهان، وعلاقتهم دي بقى بتتحول من إجبار لكراهية وبعدين لحب، بس حب معقد ومليان أسرار وتحديات. ده غير الغموض اللي حوالين شخصية الزوج الأولاني اللي مات ده، بوران. كل ده عمل حالة جدل ومتابعة غير عادية. وأخيراً وصلنا للمركز الأول، مسلسل حافظ على القمة بموسمه الثاني وبداية نارية جدا، حلم أشرف. المسلسل ده فعلا قدر يمزج الرومانسية بالأكشن بذكاء شديد قوي. أشرف، الشاب اليتيم اللي طول عمره بيدور على حب طفولته رؤية، فجأة بيقع في حب واحدة اسمها نيسان بتصغر في حياته. تمام، قصص رومانسية. لا استني، المفاجأة إن نيسان دي بتطلع أصلا جاسوسة للشرطة، وفي نفس الوقت هي نفسها رؤية حب طفولته. بداية الموسم الثاني دخلت في صراعات قوية وتطورات غير متوقعة بتخلي الواحد مش قادر يقوم من قدام الشاشة. يا خبر أبيض، لا فعلا بداية قوية. واضح قوي إن خريطة الدراما التركية في 2025 متنوعة ومليانة قصص جاملة. شفنا صراعات عائلية، حب مستحيل، تاريخ، أكشن، جاسوسية، وكمان قضايا اجتماعية يعني معقدة. والملاحظ كمان إنه رغم كل التنوع ده لسه في سمات معينة بتتكرر، زي فكرة الجواز الإجباري دي وصراع التقاليد مع الحداثة، بس كل مرة بتحاول تتقدم بمعالجة مختلفة، يعني بيحاولوا يلاقوا زوايا جديدة ليها. صح. وده بقى يخلينا نفكر لحد فين القصص دي فعلا بتلمس الواقع أو بتعكسه، وفين بتبدأ المبالغة الدرامية اللي هدفها بس الإثارة وجذب الانتباه. سؤال يمكن كل واحد بيتفرج يجاوب عليه بشكل مختلف حسب وجهة نظره. قولوا لنا بقى رأيكم في الكومنتات، إيه المسلسلات اللي لفتت نظركم أو بتتابعوها فعلا؟ وإيه اللي عجبكم أو ما عجبكمش؟ ولو النقاش ده عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك وشير مع كل المهتمين بالدراما التركية، وتابعونا عشان تعرفوا كل جديد وتوصلكم تحليلاتنا الجاية أول بأول. يلا سلام.